نشارك معكم بريوات او les nems ديال الصدر ديال الدجاج بالشعريه de vermicelle. عندنا هنا جوج بصلات مقطعين رقاق، عندنا تماك تقريبا ربعه ديال الصدر ديال الدجاج مقطعه رقيقه، عندنا الزيتون وال champignons مقطعين رقاق، عندنا تما المعدنوس، عندنا فلفله حمراء وخضره مقطعه رقيقه، تماك الملح، الخرقوم، الابزار، سكينجبير. غنبداو على بركة الله. غناخدو الزيت، غادي نديرو شوية في المقله ديالنا. غادي نبداو نشحرو البصله. غنبقاو نحركوها شوية بشوية حتى تدبل شوية. هنايا غادي نحاولوا نديرو عليها شوية د الملح، نديرو شوية من ديك التوابل نخلطوهم كاملين، نديرو شوية دابا مع البصله. نخلطو كلشي غير طيح البصله شوية ندير معاها الصدر ديال الدجاج. دابا من بعد ما طاحت لنا البصله شوية غادي نضيفو عليها داك صدر الدجاج هكا اللي مقطع مكعبات صغيرة، هكا نحركو مزيان. هنا غنضيفو شوية ديال الثومه غبرة، نضيفو عليها ديك الفلفله اللي مقطعه مكعبات صغيرة، نستمروا بالتحريك حتى يقرب يطيب الصدر ديال الدجاج ديالنا. غادي نضيفو عليه الشامبينيون والزيتون. دابا من بعد ما بردت الشرموله ديالنا غادي ندخلو للطريقة. كناخدو هكا الورقة نقسموها على النص، تنتنيوها على جوج، نقسموها هكا على شكل مثلثات باش كنديرو les nems بحال هاد الشكل هذا. تنقبطو هكا البروصه ديالنا، ندهنو ال pâte بالزيت، نجيبو الحشوه على هاد الشكل، هكا نردو عليها الطرف الاول، نجيبو هاد الجنب هكا، نجيبو هاد الجنب هكا، الثنية الاولى، نجيبو هاد الفرص اللي مطلوق بالماء باش نشدو الجوانب، نمشيو معاها هكا كنوليوها بشوية صافي كيجي على هاد الشكل هذا. نعاود معكم واحدة اخرى. ديما كنديرو الجهة رطبه لتحت واللي قاصحة الفوق. نعاود نفس الشيء، دهنوها بالزيت صافي. نجيبو الحشوه ديالنا، هكا نفس الشيء، نردو الجوانب نتنيو بشوية، نعاود ندهنو هادو بالفرص، نسدو عاوتاني. صافي، غادي نديرو نفس الشكل مع بقية ديال الورقه. دابا غادي ندوزو الشكل ديال البريوات، نقطعوهم هكا سويرات طوال، حتى هما كندهنوهم بالزيت. صافي، كنجيبو شرموله نديرو هكا، كنديرو الشكل البريوه وحنا ماشيين وحنا تنلويو على هاد الشكل هانتوما. صافي، غنجيب هنايا force ونديرو هكا، نخشيوهم هنايا. صافي، كتجي على هاد الشكل. نحطها نعاود نصوب معكم واحدة اخرى. نفس الطريقة بحال الاولى، كنبقى نلويو يدينا هكا على شكل بريوه هكا. صافي، نعاود نجيبو هذاك ال force وندهنو هكا الجنيبات ونسدوه. صافي، غنكمل الكمية كاملة ونرجع معكم.